يعني دول كامله تلاقيهم كلهم حافظين القران. انا رحت الصومال، سبحان الله، الصومال دي كلهم حافظين القران. ايه ده؟ وما عندوش حفظ القران كده يحفظه بقراءه واحده، بالعشر قراءات. يعني يقول لك حافظ القران يعني ختم العشره. حاجه غريبه. لدرجه انا قلت لهم اذا كانت الجزائر بلد المليون شهيد فالصومال بلد المليون حافظ. والله دي حقيقه. يعني انا فوجئت لما رحت الصومال ان يعني شغلهم الشغل هو القران. سبحان الله، طول النهار العيال قاعدين يقروا القران طول النهار، ويلعبوا، يقروا ويلعبوا وبعدين ينام، يصحى تاني يقرا القران ويلعبوا وبعدين ينام كده على طول. حاجه غريبه الشكل. لدرجه انا مره رحنا في صلاه الجمعه الساعه 9 الصبح، زورونا كده ايه الجامع اللي هنصلي فيه الجمعه، لقينا حلقه قاعده. الحلقه دي بيعملوا ايه؟ كل جمعه يعملوا كده، يبتدوا من بعد الفجر كل واحد يقرا آية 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 ورا بعض كده، يكملوا على بعض، يقوموا على أذان الجمعة يكونوا ختموا القرآن. والله العظيم. بيقول لك ليه؟ احنا بنعمل دي كل جمعة، مش احنا جايبين لكم الحلقة دي عشان انتوا جايين ضيوف النهارده تفتيش. لا، ده كل جمعة، ده كل جمعة كده على طول. وتلاقي سبحان الله من كتر ما كانت حفظهم، تلاقي اللي قاعدين في الحلقه اللي قاعد مثلا ايه يهرش شعره، يجي عليه الدور يجيب الايه على طول ما يترددش، مع انك تقول ده سرحان، وتلاقي واحد كده الثاني يغمزه يكمل على طول ما يغلطش. ايه ده؟ يعني حفظ متين، يعني مش اي كلام. والله بكلمك كده، انا فوجئت اهل الصومال بهذه الصوره رضي الله عنهم جميعا.